شي القجع فاش كيتدخل ولا كيدوي على شي لاعب، عرفوا يا اما اسطوري يا اما بزاف ديال المنتخبات باغيين. تخيلوا معايا القدميري 19 عام، تبارك الله، الطول ديالو متر 95، كيلعب مع مارسي، لعب في الرديف ديالهم. تخيلوا معايا عباد الله، في 15 ماتش ضرب 25 بيت و6 ديال les assists. علاش دخل فوزي القجع خصوصا في هذا اللاعب هذا؟ like، abonner باش الفيديو يطلع ويشوفوا كاع المغاربه، خصوصا العالم كامل. فرنسا اي لاعب كنبغيوه كتدخل معنا فيه. تخيلوا معايا ديشامب مشى عنده شخصيا ودوا معاه باش يمثل المنتخب الفرنسي في كاس العالم 2026، واخا عنده مبابي، ديمبيلي، اوليسي، بزاف د اللعابه اساطير. شنو اللي شاف فيه؟ تخيلوا معايا الطول ديالو متر 95، ما كيزقلش الكرات بالراس، كيضرب بالكوشيه، باليمنيه، سريع وخا طويل بزاف، مما ادى ان فوزي القجع مشى لعنده حتى للدار ودوا معاه وحاول يقنعه باش يجي يمثل المنتخب المغربي. وبنسبة 90% غنشوفوه بامريكا، واخيرا غيولي عندنا تسعود حقيقي. ديروا abonner.